كده ليه؟ مش عارف. محتاس كده اقول لي في ايه؟ اصلا انا كنت بدور على حاجه كده. اصلا ايه؟ حالا تسمع وهتفهم هنا اصل الكلمه دي ايه. اصل الكلمه البخت. حبة خال رزق الغد حلال يجي بطولة البال مش عايزة شيال ولا محتاج خيال يجري وراك بحصان بختك يا ابو خير. طبعا كلنا فاكرين الجزء الجميل ده من استعراض فيلم صغير على الحب اللي قام ببطولته سنة 1966 سعاد حسني ورشدي أباظة. لكن يا ترى ايه هو اصل كلمة البخت دي وجات لنا منين؟ البخت زي ما بتقول المصادر كلمة فارسية ومعناها في اللغة العربية الحظ، ودخلت كلمة البخت في لهجتنا العامية من مئات السنين خلال الحكم العثماني لمصر، وانتشرت الكلمة في أمثالنا اليومية زي قليل البخت يلاقي العظم في الكرشة، ويا بخت من كان النقيب خاله. ومش بس كده، ده كان للكلمة تأثير كمان في أغانينا زي أغنية الفنانة هدى سلطان اللي بتقول فيها عرفة وبدوية وغريبة من هنا، عرفة وبدوية وغريبة من هنا، وجوانا سكن بني وبناخد رزقني، واشوف بخت الصبي واطمن الجدع زينة بيا. وبتهيألي كفاية قوي كده على رأي المثل يا بخت من زار وخفف.